مبروك علينا الانتصار. بالنسبة للنجم الساحلي يعطيهم الصحه. احنا لعبنا ماتش اليوم ما كانش ماتش سهل. نقص اللاعبين نتاع النقص العددي نتاع النجم الساحلي، غياب معناها بعض اللاعبين الركائز، ما كانش مؤثر معناها على الفريق. رينا لاعبين جدد خذوا فرصتهم، قاعدين يلعبوا بالقدا، وظهر هذا العمل الكل يرجع للمدرب. راهو باش نبداو عارفين، المدرب التونسي طول عمره معناها على المدى الطويل معناها كفء، وها ورينا معناها النجم الساحلي معناها بوجه اخر. ان شاء الله يكملوا هكاكا. نرجع للمباراة نتاعنا احنا، donc طبقنا اليوم التعليمات المطلوب. الماتش بالنسبة اللي حكينا مع في المباراة هذه مباراة كاس بالنسبة لنا احنا، ماهيش مباراة بطوله. وتعرف تربح النجم الساحلي في مرحلة البلاي اوف ومعناها وتنتصر عليه، تمشي معناها خطوة كبيرة معناها للمرحلة اللي بعدها. ان شاء الله نكملوا هكايا. الاولاد ما قصروش، يعطيهم الصحة بالرغم رمضان، donc ان شاء الله نكملوا على المنوال هدايا. تعرف لعبنا اربعه، لعبنا سبت، donc rythme قوي. تبقى توا عندنا جمعه كاملة باش نكملوا نحضروا المباريات الاخرين، ناخذوا راحتنا اكثر ونجموا نحضروا، ان شاء الله نكونوا احسن من هكا، خاطر مباراة اليوم كانت صعيبه، كانت صعيبه. كلمة قبل ما نمشي لعمر موا لاعب النجم الرياضي الساحلي، هل النادي الافريقي بمباراة اليوم يعتبر روحه جاهز ويقدم نفسه يعني اللعب على اللقب؟ والله بطبيعة الحال هذايا من قلت ونعاودها، راهو النادي الافريقي ديما يلعب على القاب. تبقى تعدينا بظروف صعيبة، خرجنا من الظروف الصعيبة والحمد لله تو ماشيين قدام في طريق طيب. هذاك هي الاهداف نتاعنا اللي هي الالقاب، وان شاء الله ربي يوصلنا بالسالم باذن الله. ان شاء الله ربي يوفقنا في المشوار، خاطر مازال مشوار صعيب شوي باذن الله. شكرا لك سي محمد بن مسعود مدرب النادي الافريقي، يعطيك الصحه.